النبي صلى الله عليه وسلم يقول: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه كمثل إيش؟ كمثل الحي والميت. الذي يذكر الله عز وجل قلبه حي وقلبه معلق بالله عز وجل، ويعيش في هذه الدنيا في جنة. لماذا؟ لأن الله عز وجل يقول في كتابه الكريم: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.